الادنى من النزاهه والاحترام كانت استقالت اصلا بعد ما الاهلي قدم فيها شكوى بعدم قانونيتها. يعني يحسوا كده يعني في دم، ولكن تحس ان في تلاعب ضد الاهلي ومجامله الفرق لعقاب الاهلي. لجنه موجهه سعادتك، لك ان تتخيل، ولك ان تتخيل كمان، لك ان تتخيل كمان. انا هو ده السؤال، هي ليه عقوبات الاهلي بتخرج بسرعه من رابطه الانديه على جميع الانديه واولهم الاهلي ما عدا الزمالك وبيراميدز؟ دايما بتحول لجنه الانضباط، لجنه الانضباط بالتالي بتدخلها في الدرج والدرج للتسويف لغايه ما نسكت. امتى بقى؟ امتى يعني مش فاهم امتى هنسكت؟ لغايه امتى هنسكت على المهازل دي؟ لغايه امتى يعني؟ واداره الاهلي هي فين منها؟ طب ايه رايكم في ان المحكمه رفض المحكمه لاستئناف حسين الشحات وايدت الحكم الصادر ضده بالحبس سنه مع ايقاف التنفيذ وغرامه 100,000 جنيه؟ والى الان لم تتحرك اداره الاهلي بشكوى الشيبي وبيراميدز للفيفا. يا ترى في ايه؟ هل تقاعس من اداره الاهلي؟ هل ده تقصير ولا ضغوط على اداره الاهلي؟